حياك الله سعادة السفير. يا مرحبا. شوف اليوم تواجدك في مبادرة طريق مكة في مطار اسلام اباد، كيف شايف المبادرة والعمل في مبادرة طريق مكة؟ أول شيء أشكركم على حضوركم حقيقة الباكستان، واجب. وهذا والله إن شيء يدل على يعني حرصكم وعمق الوطنية حقيقة. الله. الشيء الثاني، هذه المبادرة هي إحدى مبادرات 2030، وحقيقة نتوجه بالشكر لحكومة سيدي خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز، سمو سيدي ولي العهد الأمير محمد بن سلمان، وجميع حقيقة الوزارات الحكومية في المملكة العربية السعودية، وعلى رأس وزارة الداخلية، على حقيقة هذه المبادرة وعلى تعاونهم حقيقة في إنجاح هذه المبادرة. كما أشكر حكومة باكستان وعلى رأسها رئيس الوزراء الباكستاني محمد شهباز شريف ووزير الشؤون الدينية متعدد الشكر على حقيقة إنجاح هذه المبادرة وعلى تذليل كل الصعوبات وجعل هذه المبادرة سهلة ومريحة لحجاج بيت الله الحرام إن شاء الله، الذين أتمنى الله سبحانه وتعالى أنهم يصلون وهم في خير وفي نعمة بإذن الله. شكرا سعادة السفير. الله يعطيك.